كلها مسلمانا الدعاء عند إغماض الميت يقول اللهم اغفر لفلان باسمه وارفع درجته في المهديين واخلفه في عقبه في الغابرين واغفر لنا وله يا رب العالمين وافسح له في قبره ونوّر له فيه خداي من تو فلان كاس ببخشينا مقامي وي دناف ين سر وقت كري دا بلند بكا تو لدوف وي دناف ين وي هيني ما او وي گوراوی جیره فره بکه و وی گوره رونی بکه